الخوت، كنا على شوية غادي نوقفوا هذا المشروع ديالنا، على شوية كنا غادي نفشلوا وغادي نوقفوا. علاش؟ حيت موالين الدار الصراحه، خالتي فاطمة والاخت ديال الصديق ديالي سفيان، déjà صافي عياو. وخصكم تعرفوا واحد الحاجه، بلي هاد المشروع هذا ما كيدخلش زعما شي ارباح، بركة الله كنقنعوا بها وصافي. ولكن واخا هكاك قررنا باش نكملوا. الارزاق بيد الله، بنادم غير يسبب وما يفشلش ويبقى كيكافح، وشحال ما بقى ربي غادي يرزقو. اي والله. المهم هو مابقاوش جالسين. المهم اخوتي، من دابا الفوق راه بدينا كنخدموا les commandes. اللي بغى شي commande فيها شحال ما بغى ديال البريوات، شحال ما بغى ديال الهامبورغيسات جداد، شحال ما بغى الرغايف معمرين، نوصلوها لكم حتى باب الدار ديالكم. ال livreur راه كاين موجود، غير هو الخلاص ديال ال livreur عليكم ماشي علينا. كذلك اللي بغى تيراميسو، flan، مهلبيه، ناطيه، شحال ما بغيتي توصل لك حتى لعند باب الدار ديالك. الدراري وبنات، العائلات اللي عندهم شي افطار جماعي في هذه الايام المقبلة ان شاء الله، اللي بغى شي كمية من بريوات الملاح ومن التحليه، احنا موجودين. دعيو معنا يوفقنا ربي. bye bye.